ابشر ابشر لا تشيل هم. اهم شيء انت الساعه 5 المغرب وانت قدامك تحضر وابشر باذنك. انت لا تمكناش من الهدرات. اليوم مزاجي معكر، جهز فلوسك ومرنا. ابغى في الامه اليوم ارتاح. ابشر بعزك مثل ما كلمتك بس. يلا الله معك حبيبي. الله معاك. بابا أنا جاية تدارني لقيت بلا أشياء أنا فكرت بلا قرآن. اصبري تنداري انا خليك خرج من البيت وبعدين اعلم الله وكيلها من وكيلها، بس ان شاء الله يكون وكيلها تمام. اصبري ان شاء الله ان هذا حين يروح لنا بالقران. ايوه لما ضل الوقت اكرم. وانت ما دخلك؟ صح انا ما دخلي، لكن انا انصحك نصيحه لوجه الله بتسمعها ولا انت حر. نصيحتك هبها في قرطاس واحتفظ بها. يا حبيبي انا ما جيت انصحك الا لانك كنت اعز الناس لي، لكن والله ما توقعت انك كذا تتغير يا اكرم، وتغير حالتك من سيء لأسوأ. اوهو اللي وقتي ينصحنا. اقول لك نصايحك لا تقرح ليش قلبي اسالك بالله لا قرحت لي قلبي. انا قد ان انا غاثي منك ومن تصرفاتك. يلا ها ابوك اختك لحالهم وانت تروح تتمصيع من شارع لشارع، من صاحب لصاحب. لما متى كذا ابوك شقي وتعب، وانا عشانك عشان تطلع رجال ورباك واحسن تربيه، واليوم كذا تجازيه. اتق الله يا اكرم، اتق الله فيه. تذكر البصيره اللي سرقتها على ابوك الذي فرقا بيني وبينك، اللي كان ابيعها وانا ابيت. ومالها ابوك عم محمد سلامتك، حيدك مركب فراشك. الله يسلمك يا ابني، تعبان شويه لكن رايك دور حكم علاج ان شاء الله ربي يحول بحكم علاج. ولا ما هو لي ولا احد. ابوك هرهان بسيرتي. طيب طالما انك رايح ترهن بصيرتك وانت تعبان للدرجه دي، ليش ما تروح تبيها احسن ما ترهنها؟ لا يا ابني لا لفت. ارضك ما تحكي بيها يا ابني، احد يبيع ارضه. وبعدين انت داري انما يا ابني اكرم تمام ولا لا؟ شاهد كلها وسيله رزق يا ابني، الله يفتح عليك. والله انك صادق يا محمد، الارض ما حد يبيعها، الواحد يزرعها وتكون له ولاولاده، لكن ان شاء الله انك تحصل واحد فاعل خير. ان شاء الله بإذن الله يشفيك، الله يشفيك يا الله محمد. شوف ان ابوك ما يرضى اباك، ابوك شقي وتعب ووطى كل شيء عشانك وانت تقدر تجازيه. اسمعنا حبيبي، انت ابغى كلام فاضي، كلام فاضي. خاطرك الله معك، الله يهديك يا اكرم. هيا يا ابني خذ ايده قمت الى باب الله يصلح حالك. قم الله يفتح عليك. الليل افتح باب ما كنت سانجون. امحارك كلها سمعان انا قصه ادب جنبها. قلت له ما تسانجون قولوا لي. قول يا استاذ يا ابني قاهي خيتك الان تقبل بارك الله. عيب عليك يا ابني. عيب علي؟ انتوا ايش تقرحوا لي قلبنا داري؟ انت مريض انت جاي او خميده خاف الله يا اكرم. يا اخي ميده لاني ما هو المطلوب. ما هو المطلوب؟ انت من التامس بديت يا ابني. احنا رقدنا بلا عشان فرين بلا قرآن وخيتك. ايدي يا بنتي هذا قوة تنجي بلا اي بالك استحي. لا تعب ليش نغمات، لا تعب ليش نغمات ولا تدق لي حكي. اسمعنا يا أخي، انا لا مسؤول ولا انا ولا انا بالذات ولا على اي شخص. انا يا الله وانا وطيت. اما انك تقوم تهب حركات امشي. انا ربيتك على هذا الكلام. انت نسيت يا اكرم، نسيت انا ما وطيت من شان تعيش انت. نسيت انا انت لا سمعتها بيوم ذا ولا سمعتها بكلامها منك. انا انت داري بيت ما فوقي وما تحتي، كلها من شانك يا نبي، كلها من شانك. يا ربي يا رب كذا توطي بينينا وضمنك ولا انا بلي. لكن انت
تبوك تمد يدها للناس يا أكرم؟ شا تمد يدها للناس ترحمك؟ وما مقصودك وما مقصدك من الكلام أنت داري على أن بيت ما فوقي ما تحتي من شان أهلجك، وأنت داري وأهلمم على أنه ربي صابك مرضه. كل الدكاترة قالوا أنه ما يشفاك، لكن أنا بعد فضل الله ثم أنا ما كنت اشتنت ولا كنت أنت في الوضع الآن. انت قصدك تآيرنا صح؟ كيف؟ انت قصدك تآيرنا؟ أنا ربيتك على الباب يا جاي هاب لي كف وهب لك مليون كف لأنك بلا تربية وأنا ما عرفتش أربيك. بس أبا وأنت بخير أبا. وراسي وراسي خيك في أنا خرج معك منك. والله بالله بنتي دمك أنا خيك ابني أكرم. أوه أكرم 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 يا ابني أكرم أكرم. أوه أكرم سلامتك؟ أكرم يا علي. لا والله. أكرم يا علي. حول بك ربي. الآن تخرج اللي في جيبك كله. خرج اللي في جيبي، ما اللي خرجها مالك انت؟ الآن تخرج المقياس اللي في جيبك كلها، كيف حكمها؟ ما هو اللي خرجها اللي في جيبك كلها ما. أكرم تسمع ولا لا؟ بس يا عبد بس خلاص بس. أنا أقول لك خرج اللي في جيبك كلها. أم أكل الذي بس؟ متأكد يا أكرم؟ والله ما في له خلاص بس دهوف دهوف. آخر مرة تأخرها عندك. والله ما في له وديتك بس خلاص. لا خلينا نسد كل حاجة إلا وكوفي. لو سمحت لو سمحت. تكلف بأبك انت حتمضي ترى. تكلف بأبك تكلف بتفتي. سم اللي جاي الجمل. ايش هذا الحين ده؟ مشواك يا اكرم مشواك تريد ضروري. علي خير فينك؟ الآن تجينا المستشفى ضروري. ما هو اللي تشاء. يا أخي اشتك تجي المستشفى الآن ضروري، أبوك في حالة صعبة ضروري الآن. يلا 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 انا واجد انا واجد. أبوك ما عليه إن شاء الله. أبوك الحمد لله تمام إن شاء الله بإذن الله إنه يتحسن بعد 3 أيام أو 4 أيام بعد ما يعطي الدكتور العبوه بالعلاجات. أبوك حصل له جلطة نصفية بسبب الضغوطات اللي حصل عليه. إن شاء الله أموره طيبة.